سيارات مزروبة بالجراجات ما إلها قطع أو القطعة أغلى من المعاش. سيارات مصفوفة على الطرقات ما عم تلاقي بنزين. النطرة بالصف على المحطات عم بتزيد مثل النطرات على البنك من كم شهر. وإذا ذاكرين هالوقفات مبلشة من قبل 17 تشرين 2019. مصرف لبنان بعده عم يصرف من الدولارات الباقيين على دعم المحروقات بدون أي خطة، والسلطة العاجزة بركي ناطرة يخلصوا الدولارات على آخر نقلة وننزرب بالبيوت ليشوفوا كيف يدبدبوها. اللي كان مفكر إنه بغياب نقل عام قصة سيارة على البنك ودبر حاله، اليوم حتى هيدي عم تتعطل. هالأزمة مستحيل نحلها كل واحد لحاله، بل بحاجة لدولة مش بس تأمن نقل عام، بل تستبق الحاجة للنقل وتنظمها عن طريق تنظيم المدن، وتعطي للناس الخيار والقدرة على التجول والوصول لحاجاتهم وأشغالهم بأزمة وبلا أزمة. بصير ضروري نسأل ونفهم مين عم يقدر يوصل لوين وكيف، قديش بتكلف، مين عم يدفع، مين عم يستفيد، ولما يتعطل هالشي اللي كنا معودين عليه شو البديل؟ أتمت خطة النقل العام المشترك عامها العاشر من حيث القول. هذا كله حبر عوارة يعني بالنهاية، صرنا سامعين كثير وعود. لا قدرة للحكومة اللبنانية على معالجة هذا القطاع. أفضل شيء هو إنه ينعمل تونيل بقلب الجبل بداخل الجبل، يعني بس رابيد ترانزيت كبيرة ومتصلة ببعضها، ويقعدوا يستعملوا السيارات اللي يجوا ما حدا طايق حدا. بقول لك أنا بدي أطلع بالسيرفيس، لا بطلع بسيارتي. تكلفة النقل يلي كانت توصل ل 19% من ميزانية كل عائلة دوبلت من سنة لليوم. صيانة الطرقات عم تكلف الدولة بالقليلة 40 مليون دولار بالسنة، هاي مع حالتها اليوم. إذا بدنا نخليها تصير على المستوى المقبول بدنا بالقليلة مليار دولار أول مرة، وبعدين 100 مليون بالسنة بس صيانة. بسنة واحدة استوردنا أكثر من 100 ألف سيارة، معدل سعر الوحدة 22 ألف دولار. قروض شراية السيارات والقطع بالجملة وصلت ل 9% من مجمل قروض تجارة الجملة بال2016، ثالث أعلى نسبة بعد الأكل ومواد البناء. أما حجم قروض السيارات للأفراد وصل لمليار و350 مليون دولار بال2016. في تقريباً اليوم 1.5 مليون سيارة بلبنان بمعدل 320 سيارة لكل 1000 شخص، مقابل معدل 70 بالقاهرة و80 بتونس. استيراد النفط بكلفنا معدل 5 مليارات دولار بالسنة، تقريبا نصهم للنقل عم ينشروا بالدولار القليل اللي باقي وينباعوا بالداخل بالليرة بسعر مدعوم. وما رح نحكي عن العجقة والتلوث وحوادث السير. الأهم اليوم إنه أكثر من نص كمية الدعم اللي بتدفعه الدولة على المواد الأساسية بيروح للنفط بدون حسابات لا قد ايه بكفوا ولا مين عم يستفيد منهم. هالكلف العالية واللي أغلبها بالدولار ما كان فينا نصرفها بطريقة أحسن؟ أكيد. النقل حاجة ناتجة عن الحياة، المدرسة، الجامعة، السوبر ماركت، الشغل، الزيارات، المستشفى وحتى الكزدورة. يعني كتير مهم تنظيم الأراضي، وين منحط شو، لأن نتيجة هيدا التوزيع بيبين وين الناس عايزة تروح وتجي وين قادرة تسكن، وساعتها بصير فينا نفكر كيف نخفف العجقة أو نخلي الناس تقدر توصل محل ما بدها مشي مثلا. وكمان النقل بطبيعته حاجة لربط الأماكن ببعضها. بلبنان بيشتغل عكس سبب وجوده، السيرفيس بيقلك مش خطي، وبلدية بيروت ما بتعمل باصات إلا ضمن النطاق البلدي. مع غياب تنظيم للمدن وغياب التفكير بالبعد السياسي لتنقل الناس بيزيدوا الحجج لنعمل 50 جامعة و50 منطقة صناعية وكذا مرفأ وأوتوسترادات وطرقات وين ما كان، بس ما بيعود واضح وين في مدينة وين وسطها وين في ريف، طرقات وعمار وين ما كان، مع تشقيف المجتمع لرقع ما بتحكي مع بعض. ولو طرابلس مربوطة ببيروت بتران سريع وبيقدروا سكانها يوصلوا على العاصمة بأقل من نص ساعة، أو لازم طرابلس تضل معزولة ومتحكمين فيها زعماء المليارات. والمترو بأول خطط إعادة الأعمار اللي كان بيربط بيروت الكبرى بوسط المدينة انشال بشخطة قلم بس ليضل الداون تاون نظيف، يضل نظيف لدرجة صار مدينة أشباح. وكل محاولات تنفيذ خطة بسيط بعد الحرب كانت مجزأة ومحصورة بمصالح كم رجل أعمال، ولا مرة كان النقل العام بحد ذاته أولوية كخدمة عامة. حتى خطوط النقل المشترك الحالية على علاتها تقسموها لحد ما صار في أكثر من 20 نقابة خاصة بالنقل وكلها تابعة لأحزاب الطوائف، بس طبعاً بهمها مصلحة الشوفيرية والركاب. بلد صغير بس مقسم 1,000,000 شقفة، هيدا كله مش صدفة،
مثل كل باقي القطاعات، السلطة استخدمت هيدا القطاع لتقسم الناس وتعزز مصالح خاصة قريبة منه. بدل ما يكون مثل باقي الدول النقل هو الهيكل الأساسي لتطوير الاقتصاد وتأمين الحد الأدنى من القدرة على التجول للناس، صار شق الطريق مثل ورقة اليانصيب، لأن بيغلي سعر الأرض اللي حدها. وطبعا كرمال هيك شق وتزفيت الطرقات صار من أقوى أدوات الاستزلام، واختصرنا كل أسس التنظيم المدني بهالطريقة. واقتنعوا أصحاب العقارات المتاخمة إنهم اغتنوا، وهدوهم إذا فيكم. مش غلط يكون في محل تجاري على الطريق، الغلط تصير كل طرقاتنا أسواق تجارية، وفوق هيك ما بنوصلها إلا بالسيارة. كل هيدا ودى لأنه تصير السيارة الخاصة الخيار الوحيد المتاح للتنقل. بطل في فسحة غير محتلتها السيارات ضمن سكة الحديد، والأوتوستراد صار شارع تجاري للسيرفيس إكسبريس، وعلى فكرة كرمال هيك بيضل مسكر السير. والشارع بالحي والرصيف صاروا موقف خاص. اليوم زيادة عن هالقرار السياسي بعدم تأمين نقل عام، ركب شبكة مصالح صارت عم تستفيد من هالنقص، وعززت قوتها بين مستوردي ومحتكري النفط ومستوردي القطع والسيارات المستعملة والجديدة، متعهدين الزفت والطرقات، وأصحاب العقارات المتاخمة والمحلات التجارية، خاصة اللي قاعدين على سكة الحديد مع فيو على البحر، المصارف، شركات التأمين، الاحتكارات مع الخوات اللي بتندفع ضمن نظام النقل المشترك الحالي، وأصحاب العقارات اللي تحولت لمواقف وشرك الفالي باركينج. صارت شبكة المصالح المستفيدة من الوضع كبيرة وواسعة وموزعة عبر قنوات الزعماء ال6 على البكلة، وبالتالي ولا واحد فيهم اليوم قادر ينفذ أي حل لأزمة السير. قبل كانت العجقة، واليوم صارت القدرة على التنقل ببساطة. وبهالوقت طبعا دراسات شغالة عن طبيعة اللبنانيين العجيبة وثقافة استخدام السيارة الخاصة، على أساس المثل بيقول بغير عادته بتقل سعادته. أزمة النقل اليوم بطلت مشكلة منحلها كأفراد بقرض سيارة من البنك، في أزمة مجتمع وبحاجة لدولة تحلها. وجود نقل فعال شو ما كان شكله، إن كان بسيط أو ترام، هو شيء هودي الزعماء مش قادرين يعملوه. ولك حتى لما ادعوا إنه توسيع الأوتوستراد بحل المشكل ليفيدوا متعهدينهم ويضمنوا إنه الناس تضل تستعمل سياراتها، ما قدروا، لأن قاموا أصحاب مصالح تانيين على بعضهم. وقف كل شيء بأرضه بكل ما للكلمة من معنى. قرار تنفيذ شبكة نقل هو قرار سياسي مش تقني. أكيد إنه المشكلة مش تقنية، القرار مرتبط بإرادة السلطة إنه تربط المناطق ببعضها وتخلي الناس تروح وتجي مطرح ما بدها وتكسر الحواجز الوهمية. هي تاخد هالقرار والتكنوقراط حيوقفوا بالصف، وأصلاً الخطط المعمولة كتيرة. بأيام الخير كنا نقول إنه أي خطة نقل بدها تاخد بعين الاعتبار الناس اللي حتقعد بلا شغل. اليوم السيستم كله تعطل، والشوفير اللي كان عتلان هم يقعد بلا شغل إذا هبطت عليه خطة بساط جديدة، اليوم مش قادر حتى يغير دولاب. ما بقى تمشي الترقيعات اللي على سنين حصرت قدرتنا على التنقل بقرض السيارة أو بمزاج السيرفيس وخطه. اليوم شبكة نقل عام خيار سياسي اقتصادي، وسيلة مش هدف، ولو بتزيد الخسائر على المدى القصير تحمل البلد بالأزمة تما ننزرب بالبيوت. أزمة التنقل ما بتقدر تحلها محلياً بكاكين الطوايف بالشارع والبيئة والجماعة، خاصة ببلد هالقد صغير. هيدي بدها دولة تربط مجالها الجغرافي ببعضه، وبالتالي مجتمعها كمان.